Salut à tous ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم باش نصلحوا مع بعضنا تي بي 5. في التي بي هذا باش نعملوا اون ابليكاسيون سي شارب كي بيرميت كالكولا لو بري نتاع ان بيي سولون سيغتين كونترانت. في التي بي هذا باش نخدموا على انترفاس جرافيك كونتريرمون لي تي بي الاخرين. اول حاجه نعملوها نحلوا الفيجوال ستوديو نتاعنا ونعملوا لا كرياسيون دان بروجي. المره هذه ماناش باش نختاروا ابليكاسيون كونسول مي باش نختاروا ابليكاسيون ويندوز فورم. جو سيليكسيون اي سويفون ولهنا باش نعطي اسم لابليكاسيون نسميها بيي باغ اكزومبل et je clique sur le bouton créer. أول ما تحلي الانترفاس باش نلقى ان فورمولير في الفورمة هذه اللي هو فيد. معناها سي اون بروميير باج كريي باغ فيجوال ستوديو. الباج هذيا كي تشوفوا لهنا اسمها ولا التكست اللي موجود فيها سي فورم 1 وما فيها حتى إليمون. كيف تخرج لنا على اليمين هنا لي بروبريتي نتاع الفوناتر سيليكسيوني. كان ما خرجت لكم حتى شيء معناها تنجم كي تحل فيجوال ستوديو ما تخرجش البانيل نتاع لي بروبريتي. جوست سيليكسيوني ليليمون اللي حاجك بيه تعمل كليك دروا اي بروبريتي. مثلا انا في الفوناتر هذه بارمي الحاجات اللي نجم نبدلهم التايم تاع الفوناتر، الباك جراوند نتاعها، التكست اللي موجود. باغ اكزومبل هات ناخذ تكست فورم ا كان موجود هنا نحط ان اوتر تكست، نجي نلوج على البروبريتي تكست ونحط الفالور اللي حاشي به. بون انا تو باش نتبع لينونسي اللي موجود في التي بي. نشوف لهنا قال له تكست سي بيي دو تران. نرجع للتكست نتاعي ونبدل لا فالور. شوفوا لهنا كيفاش تبدل. كيف نجم نتحكم في التايم تاع الفناتر نتاعي نكبر فيها ونصغر فيها. في الكان نتاعي حاجه كيما هكا سي ريزونابل. بعد فما بليزيور كريتير ولا بليزيور بروبريتي اللي نجم نبدلهم سولون انا والبريفيرونس نتاعي. نرجع توا للتي بي نتاعي وباش نشوف شنو هما لي زيليمون اللي باش نسحق لهم. لهنا فما دي زيليمون اللي هما دو تيب تكست. نشوفوا لهنا فما لو بري دو باز، تيب تاع البيي، ريدكسيون اتسيتيرا. دونك هذوما سو سون دي زيليمون دو تيب تكست. كيفاش نزيد ان ايليمون دو تيب تكست معناها كيما تشوف فيه غاديك سي لو لابيل. نلوج هنا الليست نتاع لي زوتي اللي موجودين على حاجه اسمها لابيل. كان ما لقيتهاش هنا عندك لابار نتاع ريشيرش وتلوج على كلمه لابيل. بعد جوست سيليكسيوني اي دراج اند دروب وتزيد ليليمون في الباج نتاعك. كيف انا لو لابيل هذا باش نحطه باغ اكزومبل على جنب ونمشي نبدل سي بروبريتي. البروبريتي الاولانيه اللي باش نبدلها اللي هي لو تكست. ما نحبوش لابيل 1 ما نحبو سولون الشيء اللي جاي في لينونسي سي بري دو باس. اونتري التكست بدل. كيف ماذا بيا نبدل في ستيل نوتامون التايم تاع البوليس نحطو اون غرا كيما نجم نبدل لي كولور. نجي لهنا للبروبريتي فون نكليكي على البوطون نحب نحطو اون غرا. شوفوا هنا كيفاش تبدل. هذا ليليمون الاولاني نتاعي. ليليمون الثاني سي التيب نتاع البيي. نجم نمشي نزيد لابيل واحد اخر ونحط لهنا ونعمل موديفيكاسيون. سينو باش راسيني نبدل في الستيل وبرشا حاجات. كي نحب نربح الوقت نجم ناخذ ان اليمون اكزيستون ونعمل عليه كوبي. شوفوا هنا كوبي اي كولي. تصير كوبي على اليمون هذاك بالستيل نتاعو. جوست انا توا نمشي نبدل لو تكست ملي كان اسمه بري دو باس باش يولي تيب دو بيي. نحط لو تكست هذا لهنا. كيف عندي ان اوتر تكست تحته اللي هو باش يكون الريدكسيون. ونحاول ابيك الستيل نتاع الباج نتاعي. نرجع هنا نلقى تروا زداد تكست اخرين اللي هما البري اور تاكس، التي في ا والبري تي تي سي. ولهنا تشوفوا اللي هما موجودين في وسط ان كادر. الكادر هذا سي ان اليمون اللي اسمه جروب بوكس. كيف نرجع للبانيل نتاعي يا اما نمشي نلوج عليه لهنا ولا كيف اليمون كان نعرف اسمه نكسيدو له ديريكتومون في البار دو ريشيرش. الوغ سي ان جروب بوكس. كيف دراج اند دروب وتشوفوا ليليمون اللي زادوا لهنا. ما حاجتيش انا بالتكست هذا نسيليكسيوني ليليمون نمشي للتكست ونفصل ولا لي ان كادر فيد
نجم نديبلاسي ونتحكم في التايم تاعو. جبونس هكا باهي، ونصغر شوية في الفنتر ونزيد هكا شوية. شحال باش نزيد لي تروا زيليمون، البري اور تاكس، تي في ا و بري تي تي سي. شفتو هنا كيفاش عملناه، جوست نبدل لو ستيل، بلوتو نبدل لو تكست، سي لو بري اور تاكس، من بعد le taux TVA et finalement le prix TTC. كيف عندي ان جروب بوكس واحد اخر اللي باش يكونوا في وسطه موجودين لي بوطون تاعي. انا عاود نزيد ان جروب بوكس ما حاجتيش بالتكست اللي في وسطه، نفصل نبلاسيه في البوزيسيون اللي نحب عليها، وباش نحط في وسطه هذا لي بوطون. الوغ لي بوطون ساهلين، نمشي بيان سور باللونجلي، معناها نمشي نلوج على البطن ونهز البوطون تاعي ونحطو لهنا في وسط الجروب بوكس، ونجم نتحكم زادا في الستيل نتاعو. دونك هذا التايم تاع البوطون تاعي، نمشي نبدلو لو تكست، لو تكست سي كالكولي، نبدل ستيل، نحب نحطو اون غرا اي10 تاع كيما الزون دو تكست نتاعي هذو اللي هما يتسميو لي لابيل. واهم حاجه بالنسبه للبوطون تاعو ولا بالنسبه لنامبورت كيل اليمون ولا كومبوزون موجود في الباج هو لاتريبيو نيم. النيم خاطر هذاك il ريبريزونت الاسم نتاع الكومبوزون، على خاطر الكومبوزون بعد في الكود نتاعك باش يولي ان اوبجي، الاوبجي يكون ريفيرونسي بالاسم نتاعو. على ذاك يلزم من الاول اي كومبوزون نزيدو نبدل له الاسم. بالنسبه لي انا لي كومبوزون اللي زدتهم هذوما دو تيب لابيل مش باش نستحق لهم في الكود، على ذاك ما حطيتلهمش سيمي سبيسيفيك. بار كونتر البوطون كالكولي باش نستحقو، خاطر باش نعمل عليه دي فونكسيون كيف باش نعمل بعد دي فونكسيون على لي زون دو تكست الاخرين، حتى نرجعو لهم اون ديتاي. مي بالنسبه لي انا البوطون الاولاني كالكولي باش نمشي نبدل له اسم، نلوج على لاتريبيو نيم، نلقى فيه بوطون 1، نفسخ الفالور القديمه ونسميه دو بريفيرونس. انا مثلا لي بوطون نسمي بي تي ان ونعطيه اسم، في الكا هذا سي بي تي ان كالكولي. كيف نزيد ان اوتر بوطون، المره هذه البوطون باش يكون غي انيسياليزي، نبدلو اسمه بي تي ان ريزيت، وكيف نبدلو لو تكست اللي في وسطه. اخر بوطون قعد سي لو بوطون كيتي. كي العاده راهو يلزمني نسيليكسيوني ليليمون ونمشي نبدل لي بروبريتي، معناها لازم تثبت لي ليليمون اللي تبدل فيه اسكي لي سيليكسيوني ولا، يلزم يبدا فما الكادر هذا اللي اون بوانتيي. الوغ لو تكست سي كيتي، واسم البوطون سي بي تي ان كيتي. نجم نستعمل لي بوطون دالينيومون هذو ولا كيما هكا. مثلا البوطون هذا يساعدني بوغ اليني لي كومبوزون تاعي في السونتر. ساعات نبدا نحط في لي بوطون معناها ما يجيوش كل تحت بعض، ولا ساعات مثلا فما دي سباس ماهمش ايغو، مثلا لي سباس بين البوطون هذا وهذا ماهوش هو بيدو بين هذا وهذا. الوغ نسيليكسيوني ونجي لهنا، دونك شوفوا كيفاش لي سباس ولا قد نصغر انا في الفنتر نتاعي، خاطر حسيتها ياسر كبيره. نجم اتو مومون راهو نعمل ليكزيكسيون تاع لابليكاسيون باش نشوف لابيرسو، معناها باش نشوف شناهي تعطي ريالمون. نكليكي على البوطون ديماري واش تلانسا لابليكاسيون،
دونك تشوفوا فيها الابليكاسيون تلانسيتها. عندي التكست اللي زدته، عندي لي جروب بوكس تشوفوا فيهم راني مسطرين، وعندي لي بوطون كي نكليك عليهم ما يعملوا حتى شيء. باهي لهنا كان لاحظت وقت اللي تحلت الباج تحلت لهنا، معناها على اليسار من فوق. ماذا بيا ان الباج هذه تتحل في السونتر نتاع ليكرون تاعي. تو سامبلومون فما البروبريتي اللي نبدل انا الفالور نتاعها باش تولي الباج كي تتحل في السونتر. نسيليكسيوني الفورم نتاعي ونمشي للبروبريتي ستارت بوزيشن. في ستارت بوزيشن عندي ليست دو شوا نقول له سنتر سكرين، معناها باش تحل الباج في السونتر نتاع ليكرون تاعي. كنعاود نعمل ليكزيكسيون تشوفوا الباج كيفاش تحلت في السونتر. كيف نجم ناكتيفي ونديزاكتيفي لي بوطون هذو نتاع الكونترول. مثلا انا شوفوا لهنا كي كليكا باش كبر الباج عندي كونتوني مشيره من هنا 3 كار نتاع الباج فارغ هنا. دونك ماذا بيا نديزاكتيفي لاكسون تاع اللي انا نجم نكبر الفورمولير نتاعي. تو سامبلومون كيف في البروبريتي فما ماكسيمايز بوكس ومينيمايز بوكس. الماكسيمايز يقصد البوطون هذا تاع لاغروندير، والمينيمايز هو البوطون اللي بجنبه هذا. نحب نقول انا البوطون هذا ديزاكتيفي. تو سامبلومون ماكسيمايز بوكس باش نقولو فولس. كنعاود نعمل ليكزيكسيون تشوفوا لي البوطون هذا ديزاكتيفي. قاعد لي كان البوطون اللي انا باش نسكر لابليكاسيون والا باش نهبطها في البار دو تاش. باهي لي زيليمون اللي قاعدو ناقصين توا في الباج نتاعي. ليليمون الاولاني البري دو باس اللي هي زون دو تكست. الزون دو تكست وين انا نجم نكتب دو كونتوني اسمها تكست بوكس. كيف نلوج في وسط لونسومبل دي زوتي اللي عندي على تكست بوكس ونهز له تكست بوكس نتاعي ونحطه في الباج. نجم نكبر، نجم نبدل البوزيسيون نتاعو، كيف التايم تاع البوليس نتاع الكتيبه اللي في وسطو، الباك جراوند نتاع التكست بوكس نتاعي. معناها بليزيور بروبريتي تلقاهم لهنا على اليمين تنجمو تتحكموا فيها سولون انتوما لي بريفيرونس نتاعكم، ولا حتى سولون الماكيت اللي تخدموا عليها، معناها الانترفاس جرافيك اللي تحبوا توصلوا لها فينالمون. كيف اهم حاجه بالنسبه لي انا في لي كومبوزون اللي نزيدوهم هما اساميهم. الور لازمني نمشي نبدل الاسم نتاع التكست بوكس هذا على خاطر من بعد سي سور باش تستحقلو في الكود. نمشي للبروبريتي نيم نسميه تي بي معناها تكست بوكس. بالنسبه لي هذاك سي لو بري دو باس. اوكي سي بيان. كيف لهنا في البري اور تاكس والتون تاع تي في والبري تي تي سي عندي زاد دي زون دو تكست. باش نهز الزون هذا نعمل عليها كوبي ونحطها لهنا ونقول راهي زون دو تكست هذا elle va représenter le text box bien sûr في البروبريتي نيم نتاع البري اور تاكس. نعاود اون اوتر كوبي المره هذه لو تو تي في تي بي تي في et finalement تي بي تي تي سي. كنعمل ليكزيكسيون باش نلقى لي كات تكست بوكس نتاعي موجودين. مي انا كنشوفو في الماكيت برينسيبال نتاعي لي تكست بوكس اللي موجودين هنا معناها نتاع البريور تاكس و تي في و تي تي سي ils sont désactivés. اش معناها ديزاكتيفي؟ معناها ils sont accessibles seulement en lecture. نشوف في وسطهم دي فالور مي ما نجمش نكتب في وسطهم كونتريرمون للتكست بوكس الاولاني وين انا باش نكتب البري دو باس. الوغ لا سوليسيون شنو كيف نرجع نسكر الساعه لابليكاسيون نسيليكسيوني ليليمون اللي حاشي بيه نمشي لي بروبريتي ونلوج على حاجه اسمها enabled. هذه لا بروبريتي enabled ملي تكون ترو نردها فولس. نعاود نسيليكسيوني زاد التي enabled نقول له فولس وكيف للبري تي تي سي. جو sauvegarde et j'exécute l'application تاعي. الوغ حتى لتا ورينا كيفاش نزيدو دي لابيل معناها دو تكست في الباج نتاعنا. رينا كيفاش نزيدو دي جروب بوكس معناها هو ان كادر كي بيرمي دو جروبي ان انسومبل ديليمون. رينا كيفاش نزيدو دي بوطون وجانسيست على حكايه لي بوطون
لازم تبدلوا لهم اساميهم قبل ما تبداو الكوداج. معناها ملي تحط البوطون تبدلوا اسم، ما تستناش لين تكمل لابليكاسيون كامله من بعد تقعد تدور عليهم بالكومبوزون تبدلوا في اسم، راه باش تضيع برشا وقت وتنجم فما دي كومبوزون تنساهم. من بعد ما رينا دونك لي بوطون رينا لي تكست بوكس اللي هي اون زون دو تكست وين ليوتيليزاتور ينجم يدخل دي دوني، معناها يكتب دو تكست. ورينا كيفاش نجم الزون دو تكست هذيك ديزاكتيفيها، معناها باش تردها اكسيسيبل سولمون اون ليكتور، معناها ليوتيليزاتور اللي يستعمل في الابليكاسيون تاعك ما نجمش يكتب في وسط. الوغ في الانترفاس لي كومبوزون اللي قاعدوا ناقصين سو سون دو ليست دو شوا. الليست الاولانيه تشوف لي زيليمون موجودين الكل تحت بعض. بار كونتر الليست الثانيه فما اون ليست ديرولونت، معناها نكليكي على البوطون داون هذا باش يخرج لي ليست دي اوبسيون ولا لي شوا بوسيبل اللي انا نجم نختار منه. لي دو كومبوزون هذوما الاولاني اللي نشوفوا فيه لهنا سي ان كومبوزون اللي اسمه ليست بوكس. هذا هو الكومبوزون نهز ونحطه في الباج تاعي. كيف نبدل له ستيل نتاعو باش يمشي مع الكونتوني اللي حاجتي بيها. اون ميم طون خلينا نهبط الريدكسيون شوي. وعندي ليليمون الثاني اللي هو سي اون ليست ديرولونت اللي اسمه لو كومبو بوكس. هذه هي ليليمون تاعي. نجي لهنا نبدل الاسم تاع الكومبوزون باش ما ننساش. نمشي للاتريبيوني باش نسميه LB pour dire list box type billet. والكومبوزون الاخراني سي كومبو بوكس باش نسميه CB underscore réduction. كنعاود نعمل ليكزيكسيون تاع لابليكاسيون. سي بون لي دو كومبوزون تزادولي، مي لهنا عندي مشكله اللي ما فيهمش دي دوني. شوف لهنا لي كومبوزون الاولاني اللي هو الليست بوكس ما فيه حتى دوني وين انا نجم نسيليكسيون. كيف الكومبو بوكس اللي هي لا ليست دي رولونت ما فماش دي فالور والا دي شوا باش نختار انا ما بيناتهم. الوغ لا سوليسيون شنو هي؟ اللي انا لازم نزيد لهم دي زيليمون. كيفاش نزيد لهم دي زيليمون؟ تو سامبلومون نسيليكسيوني الليست بوكس نتاعي الاولاني ونمشي نلوج على كلمه ايتمز لهنا هي لا بروبريتي ايتمز ونكليكي على البوطون هذا. طب باش نحط الليست دي شوا، كل شوا باش نحطو في لين في التيب نتاع البي. عندي بروميير كلاس والا دوزيام كلاس. الوغ الشوا الاولاني باش يكون بروميير كلاس روتور على لين، والشوا الثاني سي دوزيام كلاس. et je sauvegarde. كيف نفس الحكايه بالنسبه للريدكسيون. الريدكسيون شنو عندي فيها؟ عندي با دو ريدكسيون، كارت جون، كارت ادولت اي كارت فامي. كيف تحت ايتمز نحط له لاني با دو ريدكسيون، كارت جون من بعد كارت ادولت اي فينالمون كارت فامي. اي جو فاليد. sauvegarder الخدمه نتاعي اي جو ديمار لابليكاسيون. تشوفوا لهنا عندي لي شوا ونجم نختار ما بينات بالنسبه للتيب تاع البي، اي عندي لي شوا زادا كيف بالنسبه للريدكسيون نجم نختار التيب اللي حاشي بيه. حتى لهنا نجم نقول الانترفاس جرافيك نتاعي كملت، معناها المواتي نتاع الخدمه صحيح حاضر. الشغل اللي قعدت تو قاعد انا يلزمني نزيد دو كود سورس باش تولي الانترفاس تاعي ديناميك، معناها باش يوليو لي بوطون كالكولي غي انيسياليزي ايكيتي يوليو يخدم. هذا كيفاش باش نعملوه؟ جوست نرجعو للانترفاس نتاعنا. الوغ تو باش نبدا الكوداج تاع لابليكاسيون نتاعي. اول حاجه نحب نعملها نحب نعمل لو كود سورس نتاع البوطون كالكولي. تو سامبلومون نسيليكسيوني البوطون نتاعي ونعمل كليك دروا افيشي لو كود، والا نجم نعمل دوبل كليك على البوطون نتاعي باش تحلي فيناتر واحده اخرى تشوفوا لي فيها لو كود سي شارب نتاعي. كان تثبت مليح نلقى فما اون فونكسيون برايفت هذي اللي اسمها بيتيان كالكولي تيري كليك. البيتيان كالكولي هذا سي اسم البوطون نتاعي
والكليك هي لاكسيون اللي صارت. جوست هذايا فورما دو نوماج اللي يستعملها الفيجوال ستوديو بور نومي لي زاكسيون تاعك. اول حاجه لازم نعملها وقت اللي نكليكي على البوطون كالكولي، لازم نثبت اسكو البري دو باز هذا اسكو لي رومبلي ولا لا. معناها نجم يوتيليزاتور يكليكي على البوطون كالكولي بار كونتر ما يحط حتى فالور هنا. الوغ كيفاش لازمني نعمل؟ لازمني جو ريكوبير الكونتوني نتاع التكست بوكس هذاك ونتستي عليه. الكونتوني اللي باش ناخذه من غاديكا سي دو تيب سترينغ. الوغ باش نديكلاري فاريابل باش نسميها سترينغ وباش نحط فيها الفالور نتاعي باش نسميها انا بري دو باس اللي هي شنو؟ اللي هي اسم التكست بوكس نتاعي. التكست بوكس سميتو انا تي بي بري باس، وهذاك بويسكو راهو كل كومبوزون في الباج نتاعي راه عباره على ان اوبجي، معناها عنده دي بروبريتي اي دي ميثود. بالنسبه لي انا البروبريتي اللي باش نسحق لها لهنا هي التكست، معناها باش نعمل تي بي بري باس بوان تكست pour récupérer texte من l'élément هذاك point to string. alors t majuscule. donc هنا تو انا جي ريكوبيري الفالور اللي موجوده في وسط التكست بوكس نتاعي. تو سامبلومون باش نعمل عليها تو ان تيست باش نقول if le prix de base égal chaîne vide، معناها ما حط شيء، باش نافيشيلو ان ميساج. كيفاش نافيشيلو ان ميساج؟ استانستو في لي تي بي القدم نعملو console.writeLine باش نحط مثلا ايرور. هيك نتستيو مع بعض، نلانسي لابليكاسيون، ما نحط حتى فالور هنا ونكليك على كالكولي. موش قاعد يخرج حتى شيء في الانترفاس. بار كونتر لهنا نشوف في الديبوغور نتاع الفيجوال ستوديو نتاعي انا ثم في الكونسول قاعد يفيشي في كلمه ايرور. هذه تخرج لي انا توا في المود ديفلوبور، مي وقت نبدا او مود برودكسيون معناها باش نمد لابليكاسيون للكليون نتاعي، وقت اللي كليكي على البوطون باش يخرج له حتى شيء. معناها يلزمني ان موان بور افيشي ان ميساج. وقت اللي بيسك عندنا احنا الانترفاس جرافيك معناها عندنا لوبورتونيتي باش نافيشيو دي ميساج داليرت بلوز افونسي اي بلوز ارغونوميك كو اللي كنا نافيشيو فيها من قبل بالكونسول بون رايت لاين. تو سامبلومون عندنا لا كلاس ميساج بوكس اللي فيها لا ميثود شو. الميثود شو نعطيوها ان ميساج في الكام تاعها باش نقول مثلا veuillez saisir le prix de base. كان نعاودو نعملو ليكزيكسيون ونكليكيو مرة على البوطون كالكولي باش تشوفوا خرج لنا ان ميساج veuillez saisir le prix de base. الميساج هذايا بخلاف لو تكست اللي نحطوه نجمو نزيدو دي زيليمون اخرين. فهمي لي زيليمون الاخرين نجم نحط تيتر للميساج نتاعي لهنا، نجم نحط ايكون على بجنب الميساج، كيما نجم نبدل لي بوطون اللي موجودين. مثلا نقول ما خرجيش اوكي، خرج لي يس و نو، خرج لي اي حاجه اخرى. كيفاش نعملو هذا؟ tout simplement en utilisant نفس الميثود point show نعديو بليزيور بارامتر. تشوفوا هنا لي بارامتر اللي قاعدين يخرجوا، يقول لك راهو اول حاجه لو تكست، تنجم تعدي ان دوزيام بارامتر اللي هو الكابشن معناها التيتر نتاع الفينات اللي باش يخرج هذيك. نجم نحط فيها اللي نحب مثلا اتونسيون، من بعد نختار لي بوطون، ولي بوطون يقول لي دو تيب ميساج بوكس بوتون، معناها نكتب ميساج بوكس بوتون بوان يعطيني هو الليست نتاع لي بوطون بوسيبل، مثلا اوكي يس نو اوكي كانسل. في الكام تاعي اوكي هكا هو، خاطر سان ميساج داليرت ما فيهوش دي زاكسيون، مثلا مش كيما ميساج دو كونفيرماسيون نجم نقول له وي او نو ومن بعد نعمل لو تريتمون تاعي. واخر حاجه يا خوها التصويره اللي هي ليكون دو تيب ميساج بوكس ايكون بوان. مثلا الكام تاع ليرور، الكام تاع الانفورماسيون، الورنينغ، ناخذ احنا الكام تاع ليرور، نسوفغاردي ونعاود ليكزيكسيون، ما نحط حتى فالور، نكليك على كالكولي. دونك تشوفوا كيفاش. وكان لاحظتوا سمعتوا صوت خرج مع الميساج، الصوت هذاك راهو ديبون من ليكون اللي تحطوه. مثلا كان تركزوا توا في ليكون نتاع ليرور، سمعتوا شنو هو الصوت اللي خرج؟
بار كونتر هنا كان نحط مثلا تاع انفورماسيون اللي هي في الكام تاع السوكسي باش نسمعوا صوت واحد اخر. هذا واحد من لافونتاج تاع لوتيليزاسيون تاع الانترفاس جرافيك. نقعدوا في الكا نتاع ليرور. هذا بالنسبه للبري. حاجه اخرى لازم نثبتوا فيها، باش نرجع هنا باش كليك على كالكولي باش يقول لي ان ميساج، وكي يجي السيد يحط لي ديزيسباس هنا وكليك على كالكولي. ما خرجش حتى ميساج. علاش؟ على خاطر الشون هذا معبي، مي معبي بديزيسباس. ينجم حتى يكتبها بالغلط، مثلا كتب 2 وعمل اسباس. ماذا بيا انا الفالور اللي ناخذها من عند اليوتيليزاتور نفسخ لي زيسباس اللي موجودين. كيفاش نفسخهم؟ تو سامبلومون فما الميثود بوان تري فسخ لي زيسباس الموجودين في وسط الشين، لي زيسباس اللي قبل الشين واللي بعد الشين. معناها كان الشين نتاعي كيما هكا شين دو تيست، يفسخ لي زيسباس اللي من هنا ولي زيسباس اللي من هنا، مي اللي في الوسط ما يفسخهمش يقعدوا موجودين. الوغ لو بري دو باز بخلاف اللي يلزمني نتستي عليه اسكي فيد ولا يلزمني نتستي عليه اسكي دو تيب دبل ولا لا، خاطر ديما نقعد اليوتيليزاتور نجم يدخل لي نابورت كيل فالور غاديك. انا نستنى في ان بري معناها دو تيب دبل، معناها نستنى في فالور نيميريك، ينجم يكتب لي دو تكست. شنو هي لا سوليسيون؟ لا سوليسيون سي دو كونفيرتير الفالور هذيك. استانسنا به في لي تي بي القدم لوتيليزاسيون تاع التراي بارس. الوغ هنا باش نستحق فاريابل باش نسميها بري، خاطر بري دو باز ديجا استعملت. باش نقول كان بري دو باز نحط فيها زيرو عطيني فالور. كان بري دو باز يقال شين فيد نافيشي له هذاك. سينون else if دوبل بوان تراي بارس باش نحاول نبارسي الفالور هذي اللي هي بري دو باز، والاوت نتاعي سي بري. بيان سور كان ما نجمتش نبارسيه باش نافيشي له ان ميساج ديغور. لو ميساج باش نقول مثلا لو بري سيزي est invalide. ونعاود نتستي باش نخليها فيد باش نقول فيو سيزير لو بري دو باز. باش نحط دي زيسباس كيف مش باش ناخذ ان كونسيديراسيون. باش نحط له تيست باش نقول لو بري سيزي est invalide. باش نحط له توا 10. ما خرج لي حتى ميساج. اش معناها؟ معناها راه البري فاليد. اوكي كيما خدينا توا الفالور نتاع لو بري دو باز باش ناخذ توا الفالور نتاع تيب دو بيي ونتاع ريدكسيون. نبداو بالتيب دو بيي. كيفاش ناخذ تيب دو بيي؟ بيان سور كونتريرمون لو زون دو تكست اللي ترجع لي دو تكست، التيب نتاع البيي ماذا بيا جو ريكوبير البوزيسيون تاع ليليمون اللي كليك عليه في الليست. علاش؟ على خاطر فينالمون كان نرجع نعمل ليكزيكسيون هذه سي اون ليست عباره عن تابلو ولا اون ليست كلاسيك. كل اليمون موجود هنا عنده ان انديس. مثلا هذا الانديس تاعو 0، هذا 1 2 3، وفما الانديس موان 1 اللي هما فما حتى اليمون سيليكسيوني. دونك انا لوتيليزاتور وقت اللي سيليكسيوني اليمون كارت ادولت، وقت اللي جو ريكوبير الانديس باش يرجع لي الانديس 2 على خاطر هذا 0 وهذا 1 وهذا 2. كان ما سيليكسيون حتى اليمون وعمل لي بوطون كالكولي، l'indice اللي باش يرجع لي موان 1. الوغ كيفاش جو ريكوبير الانديس نتاع ليليمون سيليكسيوني في وسط كو سو سوا الليست بوكس والا الكومبو بوكس؟ سي تو سامبلومون اسم الكومبوزون اللي حاجتي بيه. في الكا الاولاني الليست بوكس اسمها ال بي تي بي بوان سيلكتد اندكس، معناها الاندكس تاع ليليمون سيليكسيوني. هذا باش يرجع لي ان اونتي نسميه انا تيب بي. كيف باش نعمل ان دوزيام اونتي بور لا ريدكسيون، واللي هي شنو؟ اللي هي الكومبو بوكس تاع ريدكسيون اللي هي سي بي سميتها ريدكسيون بوان سيلكتد اندكس. الوغ بعد ما كملت تستيت على البري دو باس يلزمني زاد نتستي على لي دو زيليمون هذو. else if
كان التيب تاع البي ايكال موان زا، معناها اليوتيليزاتور نا با سيليكسيوني التيب نتاع البي اللي حاجتو بيه. وقتها باش نفيشيلو ان ميساج تو سامبلومون كيما هكا، ومرة هادي باش نقولو veuillez préciser le type du billet. نفس المثال نفس الحكاية تيست، يعني هو الميساج باش نعاودو المرة هذيا بور لا ريدكسيون. كان ريدكسيون ايكال موان زان، باش نقولو veuillez indiquer لا ريدكسيون. توا نجم نمشي نتستي، نكليك على ديماري، نقول يعطيني بري دو باس، باش نعطيه بري دو باس 10، باش يعطيني التيب نتاع البي، باش نختار بريمير كلاس، باش يعطيني الريدكسيون اللي تحب عليه، مثلا باش نقولو كارت فامي اي كالكولي. الوغ في النيفو هذايا ما عندي حتى ايرور، معناها الكود نتاعي صحيح. سكي ريست افير توا سي باش نكتب الكود نتاع الكالكول. الوغ الكالكول كيفاش يصير؟ نرجع لينونسي نتاعي، وشنو باش نعمل؟ يقول لي راهو البري تي تي سي هو البري اور تاكس بلس 20%، وقال لي راهو التو نتاع تي في سي 20%. باهي، الوغ توا عندي البري اور تاكس. البري اور تاكس شنو؟ يقول لي كان انا في الدوزيام كلاس البري اور تاكس باش يكون هو بيدو البري دو باس، سينون كان انا في البروميير كلاس البري اور تاكس باش يكون البري دو باس بلس 20%. معناها انا توا البروبليم تاعي نجم نقسم على دو نيفو. النيفو الاولاني باش نحسب البري اور تاكس من غير حتى ريدكسيون، من بعد باش نابليكي لا ريدكسيون، وفينالمون باش نافيشي البري تي تي سي. الوغ باش نبدا توا اول حاجه الكالكول نتاع البري اور تاكس. بيان سور باش نعمل الكالكول نتاع البري اور تاكس، باش نسحق فاريابل باش نحط فيها البري نتاعي، باش نسميها بري اور تاكس. البري اور تاكس شنو؟ سولون التيب تاع البي باش ياخذ اون فالور. كان البري اور تاكس بلوتو كان التيب تاع البي ايكال زيرو. اش معناه ايكال زيرو؟ معناه اختار الشوا الاولاني، والشوا الاولاني بالنسبه لنا احنا هو البروميير كلاس. البري اور تاكس باش يكون شنو؟ باش يكون البري دو باس بلس 20%، معناها بلس بري فوا 0.2. سينون كان التيب نتاع البي ايكال 1، معناها انا عملت الدوزيام شوا اللي هو اخترت الدوزيام كلاس. البري اور تاكس شنو باش يكون؟ باش يكون هو البري دو باس. الوغ هنا عملت الكالكول نتاع البري اور تاكس. شنو قعد باش نابليكي الريدكسيون. توا الريدكسيون ديبون من الشوا اللي عملتو انا. كان ما اخترت حتى ريدكسيون مش باش يتبدل حتى شيء في البري نتاعي. سينون كان اخترت الكارت جو تصير ريدكسيون ب 40%، الكارت ادولت 30% et la carte famille c'est 50%. alors نرجع هنا باش نعمل calculer la réduction. كان اخترت انا الكارت جون، معناها عملت الشوا الاولاني بلوتو الثاني، خاطر الاولاني سي با دو ريدكسيون، معناها مش باش ياثر لي حتى شيء، مع البري اور تاكس باش يقعد كيما هو. سينون باش نبدا الخدمه من الكارت جون، معناها اف ريدكسيون ايكال 1. البري اور تاكس باش يكون البري اور تاكس القديم نحي منه قداش قلنا احنا 40%، معناها اي اش تي فوا 0.4. لهنا شنو باش يقول لي؟ باش يقول لي راهو الفالور ني با انكور اسيني، معناها ما عطيتهاش فالور انيسيال، خاطر لافيكتاسيون اللي صارت في وسط دي كونديسيون، على ذاك يلزم من الاول نعطيها فالور. الوغ البري اور تاكس خذا زيرو. سينون كان مانيش في الكا الاولاني
معناها انا في الكارت الثاني اللي هي الكارت ادولت تعمل لي ريدكسيون ب 30%. اي فينالمون كان اخترت انا اخر شوا اللي هي الكارت فامي تعمل لي ريدكسيون ب 50%. دونك هنا تو عملت الكالكول نتاع البري اور تاكس. سكي ريست افير تو سي دو كالكولي البري تي تي سي. الور بري تي تي سي هو شنو؟ هو البري اور تاكس نزيدو 20% هنا فوا 0.2. سكي ريست افير تو سي دافيشي لي فالور في وسط لي تكست بوكس تاعي. معناها باش نافيشي البري اور تاكس لهنا، التو تي في لهنا، والبري بري تي تي سي لهنا. سي تو سامبلومون وريت كيما نقرا من وسط ان تكست بوكس كيف نكتب في وسطه. معناها جاكسيد للبروبريتي تكست. الوغ باش نكتب في وسط البري اور تاكس هي تو سامبلومون تكست بوكس بري اور تاكس بوان تكست وباش نعطيه اون فالور اللي هي في الكام تاعنا سي لو بري اور تاكس بوان تو سترينغ. لهنا ساي كتبت البري اور تاكس. باش نحط توا تو تي في سي تي بي تي في بوان تكست وباش نحط فيها فالور نعرفها انا سي 20% نكتبوها كيما هكا ميساج. واخر حاجه قعدت اللي هي تي بي البري تي تي سي باش نحط فيها انا شنو لو بري تي تي سي كو جي كالكولي. كنعمل توا ليكزيكسيون تاع لابليكاسيون باش نشوف اسكو الكود نتاعي يمشي صحيح ولا. باش نعمل ديماري وهات ناخدو ان اكزومبل. باش نحط مثلا البري 100 وباش نختار ساعة دوزيام كلاس. دوزيام كلاس معناها راهو البري مش باش نعمل حتى ريدكسيون ساعة تو. معناها البري هاشتي هو بيدو البري دو باس. الوغ لازم البري هاشتي يكون فيه 100 تي في 20%. دونك البري تي تي سي لازم يكون 120. نعمل كالكولي شوفوا لهنا لي فالور نتاعي صحاح. كنختار توا بروميير كلاس معناها ال 100 باش نزيدها 20% باش تولي 120 لهنا ونابليكي 20% على 120 معناها نورمالمون 24 مع 120 سي 142 144 معناها هكا الكود تاعنا صحيح. نرجعو للدوزيام كلاس خاطرها اسهل في التيست. والمره هذه باش ناخذ الكارت جون معناها 100 باش نحي عليها 40 باش تولي لهنا 60 ونابليكو 20% على 60 72 سي بيان. الكارت ادولت باش نحي لها 30 معناها يلزم هنا 70 سي بيان. اي فينالمون الكارت فامي تنحي لنا 50% معناها يلزم لنا هنا ناقص 50 حتى لهنا الكود نتاعي يمشي كوريكتومون. توا عندي البوطون غي انيسياليزي لي مازال وقت اللي نكليك عليه ماذا بيا انا نفرغ لي شون هذوما الكل. نرجع للكود نتاعي ونمشي للانترفاس نسيليكسيون لي ليليمون اللي حاشي بيه وافيشي لو كود سورس بلوتو لهنا خاطر ما فماش الفونكسيون ديجا كريي نعمل عليه دوبل كليك باش عملنا لا كرياسيون. لهنا في البوطون نتاع ريزيت باش نقول له ماذا بيا يتفرغ لي الكونتوني نتاع لي تكست بوكس اللي موجودين ونبدا بالواحد. اول واحد تي بي بري دو باز باش نقول له بوان تكست ايكال لا شين فيد من بعد تي بي لو بري اور تاكس بوان تكست ايكال لا شين فيد. كيف بالنسبه للتي في اي فينالمون لو بري تي تي سي. هنا توا فرغت لي تكست بوكس نتاعي. الوغ سي تي تي سي. بالنسبه توا للليست بوكس والكومبو بوكس تو سامبلومون باش نبدل الانديس نتاع السيليكتد اندكس باش يولي مع الانديس سيليكسيوني ما عادش باش يولي الفالور اللي كان ماخوها قبل باش نحط فيها موان 1 خاطر فهمنا موان 1 معناها راهو فما حتى اليمون سيليكسيوني. الوغ باش نجي لهنا ليست بوكس
tpa.selected index égale à -1. ونفس الحكايه باش نعملها على الكومبو بوكس. نتستي لابليكاسيون، نحط اي حاجه وكليك على رينيسياليزي باش تشوفوا كل شيء يتفسخ. يعني اي حاجه نعملها باش يفسخ. لهنا كان لاحظتوا حاجه باش نحط 10 مش باش نسيليكسيوني هذوما باش نعمل كالكولي باش تشوفوا افيشي لي الميساج ديرور. مي وقت نكليك على اوكي تشوفوا لهنا لي تكست بوكس هذوما معبين. صحيح هو خرج لي زاليرت من بعد كمل عمل ليكزيكسيون. الوغ انا ما يلزمنيش نكمل الحكايه هذه. ماذا بيا وقت اللي يبدا فما ايرور ما يكملش ليكزيكسيون. تو سامبلومون شنو باش نعمل؟ باش نرجع لهنا باش نديكلاري اون فاريابل بوليان نسميها مثلا ايرور بار ديفو نحط فيها فولس. ولهنا كان فما ايرور اي واحده من هذوم باش نكتب فيها لا فالور ترو. معناها كان البري فيت باش نعمل ايرور يقال ترو. نعاودها في لي كا الاخرين الكل. وفينالمون قبل ما نعمل الكالكول هذا الكل باش نتستي باش نقول if not error نخدم الكود نتاعي. كنعاود جو ديمار لابليكاسيون نكتب اي حاجه هنا كالكولي اوكي ما صار حتى تريتمون الا ما نختار انا لي زيليمون كل ما عنديش دي زيرو. الكالكولي تمشي كوريكتومون رينيسياليزي كيف البوطون الوحيد اللي قعد هو كيتي تو سامبلومون وقت اللي نكليك عليه لازم يخرجني من لابليكاسيون. نرجع للكود double clic على البوطون باش نعمل لا فونكسيون. لا فونكسيون tout simplement elle va fermer l'interface. الانترفاس نتاعي هي سي اون انستانس من الكلاس اللي انا فيها تو اللي اسمها فورم 1. باش نسكرها نعمل this point close et نعاود جو ديمار. عندي الكلوز يا اما نسكر من هنا اللي هو البوطون بار ديفو والا نجم كليكي على البوطون اللي عملت له انا الكود نتاعو تو كيتي باش يسكر لي لابليكاسيون. وهكا نكونوا كملنا اول تي بي تاع الانترفاس جرافيك.